هيا قلت اليوم نعمل كفتاجي باش نرمي البطاطا، نجرب قبل. كان لقيت الزيت سخون هاكا نرمي البطاطا ونقليها. قليت البطاطا وقعدت نحضر في القرع. عندي برج قرع هوني قصيته، هذاك بيتنجال قرع، رميتهم مع بعضهم. يطيبوا في نفس الوقت، مش مشكلة معناها. كي ترمي القرع والبيتنجال مع بعضهم ما فما حتى مشكلة، يطيبوا مع بعضهم. خليتهم يتقلاو. خذيت كاسرونة حطيت فيها شوية زيت، هذيك اللي باش نعمل فيها الطماطم. قصيت كعبات الطماطم، قصيت معاهم سنتين ثوم، خليتهم يطيبوا في عقلهم. هذيك الصلصة متاعنا متاع الكفتاجي. حضرت قرينة فلفل باش نقليهم زادة، غسلتهم ونشفتهم وشقيتهم باش ما يترشقوش، يبداوش يتشتشوا. انا عامله كسرونه الصلصه طيب، والجهة الاخرى الفلفل قاعد يتقلى. حطيت هنا فلفل اكحل، شوية ملح، شوية تابل وكرويه. تحب تزيد فلفل زينة، هريسه، انتي حر. قليت 3 كعبات عظم بيض. في نفس الوقت الصلصة قاعدة تطيب. هنا كل شي حاضر باش نخلطهم مع بعضهم الكل. هذاك الفلفل والقراع والبطاطا، هذه البطاطا الكل خلطهم مع بعضهم، ونزيدهم الصلصة. ما حطيتهاش الكل الحقيقة، زدت ما شاء الله جات بزايد الصلصة. هما فما شكون يسطروها بالسكينة، زوز سكاك يبداو يسطروا فيهم، اما انا ايدي الحقيقة ما نجمتش. جا بنين وزدت عليه رشة معدنوس. نودكم وما نشهيكم.